تعتبرها سياسويه ماهيش سياسيه، وتعتبر كونه رئيس الجمهوريه هو المتسبب فيها لانه المنطلق نتاعها. بالنسبه لشخص رئيس الحكومه، انت كنت صرحت لزملائنا في شمس فهم قلت لي هو غير مؤهل وما عندوش حلول. هل في مكانه عنده اون مارج دو مانوفر اللي نجم يخرج من هالازمه هذه؟ لا بروميير مارج دو مانوفر شوف سهله ياسر. الحكايه تاع تونس سهله بالكل. اول حاجه استقلاليه البنك المركزي سي اون غراند شيمير كيل فو انولي تو دو سويت. وهذه بعد الانتخابات الرئاسيه انا طالبت قيس سعيد مباشره بالغاء استقلاليه البنك المركزي. وبرشا ناس اللي هما محدودين وسخلوا روحهم يفهموا في الاقتصاد ما هم فاهمين حتى شيء. هايمان مينسكي الى اللي كا كومبليتي لا تيوري نتاع كينز افيك دو بريسيبت امبورطون بالنسبه للا موني. تعرف لا موني ني با نوتر. لما كان الناس المحدودين اللي كلاسيك اللي يتصوروا انه العمله ما عندهاش حتى دخل. هايمان مينسكي يعتبر زوز نقاط مهمين لتحقيق التضخم المالي. اولا يلزم الماشين او لاباري دو برودكسيون آلة الانتاج تكون في اقصى قدراتها تخدم برشا، ويلزم يكون التشغيل على اقصى قدرات والناس كل تخدم باش يتحقق تضخم مالي. احنا في البلاد هذه آلة الانتاج في اقل قدرات الانتاج نتاعها والبطاله في اقصى قدراتها. فاليوم ضخ الاموال في الاقتصاد الوطني لن يحدث عنه تضخم مالي. فما نظريه معاكسه سي لطفي على خاطر زاد ضخ الاموال من غير انتاجيه، ناس قاعده وتجيب تعطيها الفلوس باش تخلق تضخم زاد. اللي يتكلم هكا سامحني مع احترامي ليك ما يفهمش الاقتصاد. ما يسالش علاش ما يفهمش الاقتصاد؟ خاطر الفلوس انا كي نعطيك انت فلوس ايش باش تعمل بها؟ باش نمشي نصرفها، مش بالضروره في مانيش معرق عليها الفلوس، خذيتها نتيجه فاش باش نصرفها؟ باش نشري غرته، كي باش نشري اللي موجود، كي باش تشري غرته مثلا معمل اللي غرت باش يخدم اكثر. باش تشري سوريا معمل سوريا باش يخدم اكثر. شنو تحكي لي في الحكايه؟ باش تمشي للطبيب، الطبيب باش هو يصرفهم باش يخدم اكثر. هذا انت ça va booster la croissance. Juste une petite remarque importante. الكلام اللي كنت نقول فيه هو لابد من أن تطبيق سياسة حمائية اللي أنا عندي 9 سنين ونقول فيه، وتو الناس كل ولا تتكلم فيه الحمائية، وأنه لابد من حماية الاقتصاد الوطني. دونك ضخ الأموال لابد منه، لكن مع حماية باش الفلوس اللي تحكي فيهم أنت اللي هي قدرة شرائية تتحول على منتوج محلي، باش يصير ما نشريش الياغورتا اللي جاية من دراوين والشوكولاتة اللي جاية من دراوين، نشتري الياغورتا التونسية والشوكولاتة التونسية باش نشجع جو كري دو لا كرواسونس. هذه هي حكاية اقتصادية بسيطة. الناس الكل تحب تتحدث في الاقتصاد، لازم نفهموا كي نتحدثوا في الاقتصاد لازم نكونوا متمكنين فاهمين اموال كي باش تضخ اموال في اقتصاد. نعم. اللي انت باش تقول لي انا نزيدك في الفلوس باش انت تمشي تشري بازيد ياغورت، لازم يكون عندك اقتصاد اللي هو قاعد يدور. احنا اليوم الاقتصاد نتاعنا متعطل علاش؟ سي باسكو لا دوموند نيكزيست با. مش بالضروره لا سي لا دوموند خاطر القدره نتاع التوانسه اليوم ضعيفه، او القدره نتاع التوانسه متحوله. الحاجه الاولانيه ضعيفه، والحاجه الثانيه 50% منها متحول على منتوج اجنبي. دونك كي متحول على منتوج اجنبي، الميزانيه اللي خلاها بن علي 19 مليار دينار، اليوم احنا في 65 ولا اكثر مليار دينار. وهو السيد النائب كان يكلم فيك في الاخبار يقول لك محتاجين الى مراجعه قانون الميزانيه. دونك شوف قد زدنا في الانفاق العمومي، ورغم ذاك انا با في دو لا كرواسونس. علاش؟ على خاطر 50% منه قاعد ماشي لبرا. دونك لي كوفيسيون ملتيبليكاتور نتاع البيجي ايتيغال 1 اليوم. هذا اللي لازم تفهموه. اليوم الخروج نتاع تونس سهل ياسر، وانا وقت اللي تحدثت في الاعلام قلت راه 6 شهور ونخرجوا منها الازمه. من المشكل نتاعنا احنا نصوم ديفون بارتير، الناس كل مش فاهمه. الناس كل مش فاهمه الخروج من الازمه بالنسبه لك انت طبعا الفلوس من طرف البنك المركزي ليس فقط حمايه الاقتصاد الوطني قبل حمايه الاقتصاد الوطني معناها نسكر افيك لا تي في سوسيال بيان سور. سامحني نمشيو نقطه بنقطه. تسكير الحدود قدام الواردات. طبعا اليوم احنا في منظومه عالميه. يختني من لا خلينا اللغه هذه يا سيدي مازال ما كملتش حتى كلمتي. ما يسالش هاني هون يعني خلينا نكمل. خلينا نسالك السؤال. احنا اليوم بلاد في حاله تبعيه، مش كان نحكي في الواردات اعطيتك الحل حتى في القروض. يا اخي سامحني يا سيدي نحكي لك على التي في سوسيال. عندي سنين وانا نحكي
لك على انه راهو نعرف اللي انت مصحح اتفاقيات دول. لا مش على اتفاقيات، اتفاقيات خليني مرهون بالديون. انت بزوان مش موضوع نتاع الديون. الحديث هذا سامحني يا صديقي، انا ماذا بيا نتحدث في الاقتصاد مع ناس تفهم في الاقتصاد. مثال فانت على خاطر انا ما نفهمش. لا صديقي نحاول انت صحفي، مثالش ماذا بيا نحكي مع ناس تفهم الاقتصاد، على خاطر ناس مش نقعد نفسر انا في الميكانيزم. الميكانيزم تري سامبل، هو انك اليوم عندك مؤسسات تونسيه مخنوقه في انتاجها. دونك وقت اللي مخنوقه في انتاجها السوق نتاعها المحليه ماهيش متحكمه فيها، قاعده منتوجات اخرى جايه فيها. دونك ضيقت عليها السوق المحليه. دونك هي باش تنتج لشكون؟ ما عندهاش قدره تنافسيه. لنفترض سكرنا عليها، هل الشركات التونسيه باش تنتج للسوق التونسيه؟ هل انه السوق التونسيه قادره كون تعايش الشركات التونسيه كما يلزم؟ شوف علاش قلت لك انا يلزمني نتحدث مع ناس تفهم في الاقتصاد، على خاطر انت الشيء اللي قاعد تقول فيه سامحني يا صديقي غير سامحني سي لطفي، اللي قاعد تقول فيه ما عندوش معنى، على خاطر وقت اللي تسكر على الواردات انت باش تسكر على صادراتك، انت اشتر فلوسك داخله من الصادرات. انت مشيت من سؤالي الى سؤال اخر. لا ما انت قاعد تقول في حاجات سي لطفي من قبليك قاعد تلقي في تهم. لا مش معناها ما تفهمش في الاقتصاد، انت بركه تفهم في الاقتصاد. سامحني الناس قاعده تسمع فينا، معناها قاعدين نحكيو مع جون مانيارد كينز. معناها في الاقتصاد بصراحه ابهرتنا في الاقتصاد. ما تحكي مع كينز، ما تحكي مع كينز. لا على خاطر كي تقول لي باش نسكر حمائيه، شركاتك اللي باش تصنع لشكون باش تصنع؟ 12 مليون تونسي قدرة شرائية اللي انت عندك هنا. علاش انا كنت نحكي لك، انا قلت لك راهو لازم نحكي مع حد يفهم في الاقتصاد. مثالش اما يلزم يفهمك انت في الاقتصاد. كان نجاوبك خاطر كان نجاوبك تعطيني مجال باش نجاوبك. يا سي لطفي عندك اكثر من نص ساعة تتكلم تقول لي يلزمك مجال. انا سكت. بارك الله فيك. وقت تعطيني مجال باش نجاوبك تو نجاوبك. جزيل الشكر ليك. بارك الله فيك. عطيتك اكثر من فرصة باش تجاوب. نجم نجاوبك. عطيتك اكثر من فرصة. قسيت عليا. مو قسيت عليك. خليني نفهمك. فهمني بربي. يا سيدي انت قلت لي هذوما باش ينتجوا لشكون؟ باش ينتجوا باش يبيعوا. انا قلت لك راهو المجال نتاع السوق نتاعهم هما قدره الانتاج نتاعهم متراجعه، على خاطر السلع اخرى قاعده تاخذ لهم في المكان نتاعهم. دونك لو كان السلع الاخرى توخرهم عليهم تو المجال نتاع الانتاج نتاعهم يتوسع. دونك هو كان ماخذ 20% من السوق، تو ياخذ البقيه نتاع السوق. ما نقولش انا باش ياخذ 100% من السوق، لكن كان ياخذ 2%. هذاك هو مش طالب السوق اكثر من السوق اللي موجوده، هو السوق التونسيه بيدو باش ينجلها يكمل لها المنتوج نتاعها. هذاك علاش انت السؤال نتاعك ماهوش، سامحني مع احترامي ليك، ماهوش في محله، على خاطر انت تقول لي لشكون هو باش ينتج في سوقه المحليه غير كافيه. هذاك هو غير كافيه. هو انت غير كافيه، سوقك غير كافيه، سوقك ذويقه. يا ولدي هو المؤسسه موجوده، معمل كذا يعمل في الصبابط. سامحني هذا في مرحله ثانيه. سامحني سؤال، المواد الاوليه منين باش تجيبها؟ يا وليد خليني نكمل. تفضل. هذا المعمل موجود اليوم، ماخذ معمل نتاع صبابط ماخذ 20% من السوق. لو نعتبروا انه الاقتصاد الكل نتاع صبابط في شركه واحده، في معمل واحد، المعمل نتاع صبابط ياخذ في 20% من السوق المحليه، و80% ماخذتها السوق المنتوجات الاجنبيه. اللي هو مش في كل الحالات. هذا صحيح يا سيدي مش في كل الحالات 80%. اي ما علينا. انت كاد اكزامبل ما يسالش. كاد اكزامبل باش الخيان اللي يسمعوا فينا نجموا يتبعونا. مثلا اذا كان انا ننتج في 20% واني في البودغيير نتاع صفاقس انا، وننتج في 20% للسوق التونسيه، وانا الماكينات نتاعي كيما ريتهم، الماكينات اللي ريتهم انا في صفاقس في البودغيير واقفين موجودين لكن ما همش قاعدين يخدموا. علاش؟ لان 80% سوبوزون من المنتوجات قاعده جايه من برا. اذا كان انا هلك 80% ندزهم التالي، دونك المعمل هذاك باش ياخذ، ما نقولش 80% يا سيدي، ياخذ 60% فقط. واذا كان هو اخذ 60% فهو محتاج باش يدور الماكينات نتاعو اللي كانوا راقدين، دونك باش يدخل ناس اخرين يخدموا على الماكينات هذوك، دونك الناس هذوك كانوا بطاله باش يخدموا، والقدره الانتاجيه نتاعو باش تطلع. فانا مانيش نتحدث فيك انه باش يمشي السوق التونسيه محتاجه ولا مش محتاجه، انا نحكي لك على مؤسسات موجوده الان وتخدم في اقل من قدرتها الانتاجيه. هذا نسبه هامه من الشركات من الواردات نتاعنا هي دي برودوي سومي فيني، دي زانترون يدخلوا في تصنيع ومن بعد باش يعاودوا يخرجوا. اذا كانك انت باش تسكر الحدود باش تسكرهم. لا مش تسكر، انا التسكير هو احنا اللي نديو به، نتحدثوا على ان بروتكسيونيزم سيكتوريال انتيليجون، يعني حمائيه قطاعيه ذكيه. شو معنى حمائيه قطاعيه ذكيه؟ يعني انك ماكش بتسكر على المنتوجات الكل. اذا كان انا عندي معمل معناها قطاع اللي هو باش يخدم في البلاد كلها 100 واحد، نسكر نحمي فيه. علاش نحمي فيه؟ شكون القطاعات اللي تحميهم؟
تحمي القطاعات اللي عندهم قدرة تشغيلية كبيرة، القطاعات اللي ما يطلبوش تكنولوجيا كبيرة، القطاعات اللي ما يطلبوش استثمارات كبيرة، والقطاعات اللي احنا مستنسين نخدموا فيها. كما شنو مثلا أخي اليوم التكستيل وصرنا ديفيسيتير في التكستيل. اليوم تدور في دارك في أي بلاصة، أنا ندعوك وأنا عملت الإكسبيريونس روحي في داري، نشد نقلب الحاجة اللي عندي في الدار منين مصنوعة؟ ميد ان شاينا، مش جاي من برا، ميد ان شاينا، تركيا، الصين، اكسترا. هذوما احنا اليوم 50% على الأقل من المنتوجات اللي قاعدين نستهلكوا فيها منتوجات أجنبية. إذا كان أنت 50% من المنتوجات اللي قاعد تستهلك فيهم أجنبية، لو كوفيسيون ملتيبليكاتور دو بيدجي نتاعك يتيح إلى واحد. شو معناه يتيح إلى واحد؟ معناه الدينار اللي تصرفه كي تخلط منه، كي تخرج منه دينار آخر به ياسر. ما تخرجش منه دينار مباشرة يخرج لبرا. هذا هو اللي نكلم فيك فيه. هذا اللي وقت قبل ما نتحدثوا، والسياسه الحمائيه هذه راهي ماهيش سياسه حمائيه. لكن عندك انت تتعامل مع دول زاد سي لطفي اللي باش تحمي روحك، انت باش تقول له لا ابعث لي هذايا، ما هذا راني ما يدخلش، ماهوش باش يقدم كتف في يديه. هو زاد هو البلدان الاجنبيه كيفاش تتعامل معاه، هو موضوع نتاع سياده وطنيه داكوردو. والمنتوجات الاجنبيه اللي انت باش تجيبها شنو هو الحكايه نتاعها؟ انت اليوم مثلا تجيب فكره من عند فرنسا ولا من عند المانيا ولا من غيره، من عند الاتحاد الاوروبي، والاتحاد الاوروبي علاقتك به ماهيش علاقه فقط اقتصاديه، ثم موضوع نتاع امن قومي مربوط به. هذا الناس كل تعرف اللي الموضوع يعني جيو استراتيجي اكبر من الاقتصاد. انا وقت ثم بلدان اللي تنجم تستغنى عليها تماما. انا ما نعرفش شنو الامن القومي اللي عندي مربوط مع الصين اللي نجم نستغنى عليها تماما، ولا الامن القومي اللي عندي مربوط مع تركيا اللي نجم نستغنى عليها تماما. اليوم عندي الاتحاد الاوروبي اللي هو شادني من خناقاتي، في وقت ما نجيب من عنده كرهب ونخلي جماعه قاعده تتغول، جماعه نتاع اقتصاد الريح اللي قاعده تتغول عندي اليوم بالكرهب، ويجيبوا التوانسه قاعدين وراه اورديناتور ويكمندير له الكرهبه نتاع التونسي، التونسي كان نجم يجيب كرهبته وحده. وقت ما نجيبك الكرهبه هذوكم، واليوم الانفاق نتاعي كله في الانفراستركتور الكل ماشي باش نعمل قناطر وكياسات خدمه لجماعه اقتصاد الريح نتاع الكرهب. اليوم انا ذاك كان ناخذ من عنده نقول له ما تجيبليش كرهب، اما الباكو هو بيدو اعطيني به انت متروات تنعمل به مترو ولا نقل عمومي ولا غيره، ما يراش مانع. هو المهم نتاعو انه تحافظ له على الفلوس الباكو اللي تخرج له فيه، هذاك هو. فاحنا نحاولوا نعتبروا انه الموضوع موضوع كبير، موضوع مش شيك، موضوع سهل، وانما يتطلب زوز حوايج: انسان فاهم وفاهم خاصه في الاقتصاد، والحاجه الثانيه انسان عنده الشجاعه وعنده الجرأه باش يقول الكلام اللي حد ما يقوله. واضح. جزيل الشكر ليك سي لطفي المرايحي، رئيس حزب الاتحاد الشعبي الجمهوري. باش نواصلوا معكم بعد لحظات في كلوب اكسبريس، والموعد يتواصل حتى يكشي للسبعة متاع العشيه. سي هشام اللومي نائب رئيس الاتحاد التونسي